بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نسألك أن تصرف عنا هذا البلاء وعن سائر بلاد المسلمين، وأن تحمينا وأن تكفينا بعزتك وقدرتك شر هذا الوباء، وأن تجعل بيننا وبينه سدا منيعا، فأنت العزيز القدير الذي لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء. إلهنا تحصنا بك، تحصنا بذي العزة والجبروت، واعتصمنا برب الملك والملكوت، وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. اللهم اصرف عنا هذا الوباء وقنا شر الداء، ونجنا من الطعن والطاعون، ونجنا من كل شر، ونجنا من كل بلاء بلطفك يا لطيف يا خبير، إنك على كل شيء قدير.